السبب اللي خلاكم تخرجوا لهذه المسيرة؟ اللي خلانا نخرجوا لهذه المسيرة سبب هو الغلاء. كل ساعة كيخرجنا رئيس الحكومة بقرار. حنا هذا الشعب راه ضعيف وما عندوش، حنا خارجين مع الفئة الفقيرة، الشعب كله ما عندوش باش تزاد البطل 2 درهم ما نقبلوهاش. لا يعقل، لا يعقل باش تزيد. شنو المطالب ديالكم؟ المطالب ديالنا يحبس الزيادة، خط زيادة، خط زيادة، خط زيادة. يعني كتقولوا لا للزياده. لا للزياده، لا للزياده، زيادة زيادة زي ما مساكن مساكن وعواقب. شوف هذا الغلاء وهذا الشيء كاع كله يديروا معنا حل. حنا مساكن فقراء، خصنا كل شيء يتعاود معنا. ما يزيدوا لنا في البوطه، ما يزيدوا لنا في الضوء، ما يحضروا لكم الوظائف، ما كاينش الوظائف، الناس بلا licence ديالهم جالسين. هادشي اللهم هادشي من كاش، حنا ما قابلينش. من شنو المطالب ديالكم؟ الغلاء يحصلوا علينا، يديروا لنا الانارات، يديروا لنا التعليم الاولاد، يقريوهم ضد الاجرام. هادشي الاجرام فات خطير. شريفه، انت الحالة الصحية ديالك ما تسمحلكش انك تخرجي، ولكن شنو السبب اللي خلاك يخرج؟ انا خويا كنمشي نسعى، كيديروا لي الكاركونيت الخيرية، ما خلاونيش نسعى كاع. بداو.